الجميع يسأل عنك. الجميع يسألون عنك. الجميع يسألون عنك. الجميع يسألون عنك. الجميع يسألون عنك. سأنطلق حالا وسأوضح لك ما جرى فيما بعد. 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 لا توضحي شيئا، تعالي على الفور. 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 حسنا، إلى اللقاء. حسنا، إلى اللقاء. حسنا، إلى اللقاء. حسنا، إلى اللقاء. نصل إلى نهاية الطريق المستقيم. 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 أين أتوجه؟ أين أتوجه؟ أين أتوجه؟ أين أتوجه؟ توقف عند أحد مراكز الهاتف. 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 سمعا وطاعة أيتها السيدة. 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 أحتاج إلى عملة معدنية. أحتاج إلى عملة معدنية. أحتاج إلى عملة معدنية. أحتاج إلى عملة معدنية. ألو. مرحبا. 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 معك هانتر. معك هنتر. معك هنتر. معك هنتر. ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ موعدنا كان غدا. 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 أنا مجبرة، اسمع ما سأقول. أنا مجبرة. أنا مجبرة. اسمع ما سأقول. أنا مجبرة. أنا مجبرة. اسمع ما سأقول. أنا مجبرة. اسمع ما سأقول. قبضوا على همايون قبل ساعة في الفندق. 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 قبضوا
على همايو قبل ساعة في الفندق. الجميع يسأل عنك. سأنطلق حالا وسأوضح لك ما جرى فيما بعد. لا توضحي شيئا، تعالي على الفور. حسنا، إلى اللقاء. نصل إلى نهاية الطريق المستقيم. أين أتوجه؟ توقف عند أحد مراكز الهاتف. سمعا وطاعة أيتها السيدة. أحتاج إلى عملة معدنية. ألو، مرحبا، معك هانتر. ماذا حصل؟ موعدنا كان غدا. أنا مجبرة، اسمع ما سأقول. قبضوا على همايون قبل ساعة في الفندق.